سلام الخوت، معكم جليل بوناعيم. ingénieur développeur full stack basé en France. اليوم غادي نهضر لكم على واحد القضية كتكون هي لها علاقة ليسبري ديال الليدرشيب وديال الانيسياتيف. المهم غنبدا بواحد واحد المهم واحد بحال خبيرة ولا قصة تيقول لك شحال هادي المهم في العصر القديم. قال لك كانوا شي دي سولدا، اون ارمي، كانت في شي كاع بحال هكا. وهي المهم دخلات ربحات لا كاع وداك الشيء، ودخلات باغا تدخل البلاد تاعها. واحد الوقيته توصل لواحد الفيلاج بواحد المهم في الليل، و لي سولدا جاو من الجوع. دونك اش داروا؟ بغاو يمشيو عند الناس، هذوك الناس تاع داك الفيلاج، باش يقولوا لهم كوم كوا يعطوهم ياكلوا. وصلوا للفيلاج، لقاو توت لي باب ابواب مسدودين ديال الفيلاج، حتى واحد ما دصرهم، حتى واحد ما بغا يعطيهم يقصيو، فهمتي؟ دونك اش داروا؟ داروا داروا واحد المرميطه عملاقه، وداروا فيها زعما بحال غيقادو حيره كبيره، بوغ ان ارمي. ودونك الحيره اش داروا فيها؟ داروا فيها الماء والحجر. صافي شدوا الحجر وبقاو يتسناو الماء كيغلى، وسطو الحجر. الناس تاع الفيلاج جاهم داكشي في شكل، تيطلعوا قالوا شات خوتنا كيصاوبوا حريره ب... بحجر. دونك غادي تكون شي حيره جديده في شكل هاد الحيره. دونك جا واحد عندهم قال لهم شنو هاد البلان اللي كديروا دابا حيره بحجر؟ قال لي راه مقود هاد الحيره بحجر، ولكن خاص تجيب لينا بحال هكا شويه خيزو. جا واحد اخر قال لي جيب لنا شويه المهم طاطا. كل واحد شويه. في الاخر قادوا حريره كامله بالحجر. في الاخر حيدوا الحجر وبقات الحريره، وقصاو وريحوا مع الناس ديال الفيلاج، حتى هما شربوا معاهم ديك الحريره. المهم اش بغي نقول لكم؟ هاد الخبيره انه بارفوا تكون خدام في ان بروجي انفورماتيك، tu fais du dev. Par exemple, تبغي تبدا une fonctionnalité, je sais pas, l'envoi ديال par exemple on va dire envoi de mail, je sais pas, bah ça c'est un exemple. تيقول لك قادين هاد الفونكسيوناليتي، كتجي انت تقاد فيها كتلقى شي بلوكاج، كتبلوكا. خصك سوا شي ريسورس، ولا شي لعيبه، ولا شي جار، ولا شي با شي ما عندكش لاكسي لي ام تي بي، شي مهم شي حاجه. هذيك لا ريسورس يعطيها لك شي واحد فرضو في شي ايكيب اخرى. انت شنو وقع لك؟ كتقول خصني دابا راني بلوكي، ما غادي ندير والو، غنبقى غنبقى نتسنى تنتلاقى مع داك خونا. الا مشيتي عندك خونا وانت اصلا ما باقي ما بديتي والو، كت بحال اصلا داكشي انت اللي باغيه ما كتعرفش توصلو لداك خونا اصلا، ولا خونا اصلا ما تعطيكش وقت، حيت اصلا انت ما باينش داكشي عندك واضح فريمون. ولكن الا مشيتي وبديتي الخدمه، باغ اكزومبل بديتي الخدمه في شي حاجه، وابخي قلتي لخونا وي راه بديت الخدمه في هاد لا فونكسيوناليتي، وهنا راه وصلت، وخصني هاد اللعيبه باش نكمل زعما هاد لا فونكسيوناليتي. دونك هو تاتيري زعما الفضول تاعو ولا الكيوريوزيتي ديالو، وكي وكيعطيك الوقت، وكيعطيك حتى لي ريسورس اللي خاصينك. هذا غير اكزومبل، باسكو بعض المرات تيكون هاد ليكزومبل حتى باغ اكزومبل عندك، الا عندك شي با شي ايدي باش تصاوب شي ابليكاسيون ولا شي حاجه بحال هكا، انسان مزيان يبدا فيها، ومن بعد تيجيو الحوايج من تكون بديتي الحاجه، الناس كتبين لهم شي حاجه واقعيه، كتبين لهم شي حاجه كونكريت راه ديجا باديه،
خصهم يزيدو غير هاد شويه وهاد شويه غادي تكمل ديك الحاجه. اما الا بقيتي غير كتهضر في راسك ما كدير والو بيديك، أه دونك حتى لونطوراج ديالك تيبان ليه داكشي غير بلا بلا وغير هضره، وحتى حاجه ما واقعيه. دونك الانسان خصو يشوف بعينيه باش يدير دي كومون دير دي زاكسيون. دونك المهم الخلاصه من هادشي كامل انه الانسان خصو باش ياتيري الفضول وبالتالي زعما لاتونسيون تاع الناس الاخرين في ان بروجي. هذا المثال يقدر نضربو يقدر يطرح في الكونتكست ديال ان بروجي انفورماتيك ولا اون فونكسيوناليتي ولا اون ابليكاسيون ولا في بزاف د الحوايج في الحياه. سو دونك هذا هي الفكره اللي بغيت نبارطاجيها. اي دونك تشاو. عندكم دي كيستيون او abonnez-vous. تتابوناوش تتابوناو. يس جو فوا. Allez, peace, ciao.